طول عمري كان عندي فضول اعرف القصور من جوه شكلها عامل ازاي، ويا ترى لما بيجوا يوضبوا القصور دي ويفرشوها بيوضبوها ويفرشوها بنفس ستايلات الديكور اللي نعرفها، ولا ليهم ستايل في الديكور مختلف عن الستايلات اللي نعرفها؟ وفعلا شكي طلع في محله. هما ليهم ستايل مختلف تماما عن كل ستايلات الديكور اللي احنا بنقعد نتكلم فيها دي، وتقريبا كل القوانين اللي نعرفها عن الديكور اللي احنا بنقعد نتكلم عنها هما بيعملوا كل حاجة عكسها. تعالوا نتعرف النهاردة على الأولد ماني ستايل. يلا بينا. تعالوا نشوف بقى أول حاجة المدخل معانا شكله عامل ازاي. ده طبعا أكيد مدخل من المداخل يعني. بصوا بقى على الأرضية وشوفوا الزخارف اللي موجودة في الأرض. احنا دايما نقول بقى لما نيجي نوضب شققنا يا جماعة الحاجات دي خلاص موضتها بطلت ومحدش بقى بيعملها، الحاجات اللي فيها نقوشات على البلاط والكلام ده. انما في الاولد ماني ستايل ده اساس هتشوفوه في كل الصور النهارده. وكمان عايزاكم تاخدوا بالكم من النجف، لان ده طلع من اكتر الاساسيات اللي هتشوفوها حتى في الحمام موجود فيه نجف في الاولد ماني ستايل. وكمان عندنا الفريمات بقى بتاعه المرايه وبتاعه الديكورات الموجوده على الحيطه لازم تكون اوفر بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، ويكون فيها تفاصيل كتير جدا. والبانوهات اللي على الحيطه مش كده مجرد بانوهات وخلاص، لازم يكون فيها تفاصيل. وكرانيش السقف والتفاصيل اللي موجوده عليها. مدخل برضو من المداخل وكمية المرايات اللي موجودة في المدخل. محدش بقى يقولي المرايات موجودة هنا علشان بتعكس الضوء وبتكبر المساحة والكلام ده. يا جماعة ده مدخل بس لسه ما دخلناش جوه. وهنا برضو أساسي النقوشات اللي موجودة على البلاط، وده مدخل كمان. وعايزاكم تشوفوا الزخارف اللي على البلاط اللي عاملة زي السجاد بالظبط. طب تعالوا نسمي الله بقى كده وندخل برجلنا اليمين ونشوف واحدة واحدة. يعني مثلا لو خدنا صورة زي كده هنلاقي زي ما قلت لكم التفاصيل اللي موجودة في البلاط زي ما انتوا شايفين كده، حتى لو رخام بيبقى التعريقة فيها واضحة جدا. اللون الجولد برضو من اكتر الحاجات اللي هتلاقوها موجودة في الاولد ماني ستايل. والتفاصيل يا جماعة، التفاصيل بقى، التفاصيل اللي موجودة في الأباجورة والتفاصيل اللي موجودة في النجف والتفاصيل اللي موجودة على الحيطة. حتى رجلين الصالون اللي معانا ده رجليه الذهبي اللي فيه برضو كله تفاصيل. التفاصيل اللي موجودة على البانوهات نفس الكلام. ولو خدنا بالنا حتى لو في حاجة مودرن في قلب الديكور اللي موجود أو في قلب الأثاث اللي موجود، ده ما يمنعش أبدا إنه يكون جنبيه أولد كلاسيك. والأولد كلاسيك في الستايل بتاع الأولد ماني ستايل هنلاقيه برضو من الأساسيات. يعني حتى لو في قطعة مودرن موجودة مفيش استغناء عن الأولد كلاسيك أبدا، ده لازم يكون أساسي معانا. نخش بقى على السفرة. يعني بصوا السفرة بسم الله ما شاء الله فيها يجي 57 كرسي كده ولا حاجة. السفرة يا جماعة الكراسي لونها أحمر، يعني ده موضوع لوحده ممكن نقعد فيه فيديو لوحده نشوف الألوان بتاعتهم شكلها عامل ازاي. الأحمرات اللي في الكراسي دي غريبة جدا، والتفاصيل اللي موجودة في الكراسي والتفاصيل اللي موجودة على الحيطة. والسفرة دي أختها برضو أخت السفرة اللي فاتت، بس دي لونها أهدى شوية. ومش عارفة ايه بقى الزر بتاع الطربوش اللي محطوط ورا ده ده دليل على ايه انا مش عارفة، بس اكيد ليه دلالة على حاجة يعني. برضو هنا السفرة فخمة قوي يعني، والتفاصيل بقى ادونا تفاصيل في كل حاجة. برضو نفس الحكاية في البانوهات والمراية اللي موجودة على الحيطة فيها تفاصيل. والإضاءات، كمية الإضاءات اللي موجودة. أنا كنت لسه بكلمكم على الألوان من شوية، وفعلا دي حاجة أنا لاحظتها، الألوان بتاعتهم شوية غريبة، يعني الأخضرات والأحمرات وهنا البينك، وفي واحدة تانية هنلاقيها برضو لونها بترولي كده خفيف. الصورة دي بقى بجد يا جماعة أنا هموت وافهمها. يعني ايه الكرسيين البيبي اللي موجودين قدام الكنبة؟ انا مش فاهمة الكرسيين دول بتوع اطفال يعني بنقعد عليهم اطفال، ولا دول بيفردوا عليهم رجليهم وهم قاعدين؟ ايه دول؟ ايه الكراسي النمنم ده؟ يعني لو حد فاهم الصورة دي يا ريت يقول لي هي دي عبارة عن ايه. نخش بقى على غرف النوم، وزي ما اتفقنا التفاصيل في كل تفصيلة في الأوضة. التفاصيل اللي موجودة في السرير، والتفاصيل اللي موجودة على البلاط، التفاصيل موجودة في الحيطة وفي البانوهات، البراويز اللي موجودة على الحيطة، كل ده لازم يكون فيه تفاصيل. مش هننسى بقى الدريسنج روم. يعني الدريسنج روم أكيد برضو مختلفة، تفاصيل برضو، حتى في الدريسنج فيه تفاصيل. حتى الباب ما سابوهوش في حاله، يعني برضو الباب لازم يكون فيه تفاصيل، واغلب طبعا التفاصيل هنلاقيها بالجولد.
وطبعا الحمامات، يعني طبعا الحمام هنا صغير قوي، بس ده ليه؟ لانه هما مش عندهم بقى حمامين 3، هم عندهم 750 حمام كده جوه القصر، فطبيعي ان الحمام يكون حجمه صغير، يعني مش محتاجين ان هو يكون كبير يعني. وزي ما قلت لكم في اول الفيديو هتلاقوا النجف اساسي حتى في الحمامات، وطبعا لا غنى عن التفاصيل حتى في الحمامات. كنت مبسوطة قوي النهاردة بالجولة اللي احنا خدناها جوه الأولد ماني ستايل، جوه القصور. وعلى فكرة الأولد ماني ستايل مش بس في الشكل البيوت بتاعتهم، كمان الأولد ماني ستايل في كل تفصيلة في حياتهم، يعني شكل لبسهم وطريقة كلامهم، طريقة يعني الأماكن حتى اللي بيخرجوا فيها، هم ليهم ستايل خاص بيهم كده. ومعنى كلمة أولد ماني ستايل يا جماعة عارفين جاية من فكرة ان هم كانوا ناس ملوك، ولاد ملوك من قرون فاتت، ولسه مكملين يعني ان شاء الله لقرون جاية قدام. ربنا يزيدهم يعني. بس كده، اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد. مع السلامة.